سايلنت بليز، سايلنت. شكو يعني انا مو شغلتي اني انا اقول هذه الاشياء، انا شغلتي اجيب لكم ماي، اجيب لكم شاي، اربط حزاماتكم، لكن مو شغلتي اني اقول لكم الاخبار السيئه. شنو؟ شنو؟ ولك يمه ايش فيك انتي؟ تحكي عن مو موتينا. صبر، سايلنت سايلنت. تحكي انطر خايبه، ايش فيك انت؟ بصراحه الكابتن اغمى عليه.